الخوت حنا دابا ساكنين انا في الجبل، ساكن في اجر دوضان جيتي حسنت، والحمد لله الشتا كاينه دابا طامعين عبد الله الخير، والحمد لله هاد الشي راه خلاوه لينا والدينا ورث نعيشوا بينا، كنعيشوا بولادنا، كنعيشوا هاد الشي كنعيشوا به ولادنا، الحمد لله الحمد لله هاد الشي من فضل الله، كنزرع القمح والحمد لله هاد الشي اللي كاين، ايوا هاد الشي راه ورث من والدينا، هاد الشي اللي خلاو لينا والدينا ما بغيناش نفرقوا معاه، كان حرت بالبايم مدربين كيمشيو تا راس سميتو ورجعوا ثاني مدربين الحمد لله بحال بنادم، على درا اللي ما كيعرفوش وما راه الحمد لله، لا ما خايفينش تيقين في الله، قال لك لا تقنطوا من رحمة الله. حمدنا الله وشكرناه، جات الشتا حمدنا الله، احنا حارتنا دروك الله يجعل البركة، الناس قضاو الغراض حمدنا الله وشكرناه، والله تعالى عطانا الشتا وشحال هادي كنا تنطلبوا الله، الله ولا الحمد لله ارحم فينا عطانا الشتا، احنا حارتنا الله يجعل البركة، قضينا الغراض نطلبوا الله يكمل ان شاء الله على العام. واتوكلنا على الله هذا العام شوية تخرت علينا الشتاء، ولكن دابا جزاه الله الخير الحمد لله حارتنا الزرع والقمح والفول والجلبانة والحمد لله، وتنتمناو الخير لقدام ان شاء الله بحول الله. الفلاحة صحيبو وشوية ديال الكسيبة، هادشي إلا ما طاحت الشتاء صحيبي حنا تنكون مزيرين على حساب البهيمات واسمو ما كان ما يرعاو ما والو، عشتا في يد الله هي اللي تتعقد، بوريا عابور ما عسقي من عند الله كاملة من هنا در تتجمع على الفم العنصر، عاش الشتاء في يد الله سبحانه، جمعت فوم العنصر وطلعتني الاغنين جيت سكسي وويزخ اشياء صحيبي عام طرفين فيها. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هسبريس.